الفيلم ما بقاش في اليوتيوب، فكلشي تيعيط، كلشي تيسول علاش الفيلم ما بقاش، واش الفيلم تحذف، وهذه اسئلة كتطرح. ولكن هي في الحقيقة الفيلم ما تحذفش وما تحيد شيء، وما كنتش منتظر ان الناس يعني باقيين باغيين يشوفوا الفيلم وباقيين باغيين يتفرجوا فيه، لانه وصلنا تقريبا قربنا ل 23 مليون وباقا الناس كطالب انها تشوف. ففي الحقيقة انا كنت موجد واحد المفاجاة، كنت موجد هذه المفاجاة بمناسبة راس السنة الامازيغية اللي هي 2975، وكنت كنوجد في الفيلم باللغة الامازيغية، بغيت نترجمه للغة الامازيغية باش يكون الفيلم مغربي مكتمل 100%. يعني وبغيت حتى الامازيغ اللي كاينين في الدول الاخرى يشوفوه بحال الجزائر وتونس وغيرهم. فلهذا حاولت انني نخدم عليه هاد جوج الاسابيع، لكن للاسف الشديد ما قدرتش لان الوقت كان ضيق، وقلت غادي نحذف الفيلم لمدة ديال واحد جوج الاسابيع او ثلاثة، ومن بعد نفاجئكم في راس السنة ونحط هذا الفيلم كهدية لكل امازيغي. لكن للاسف الشديد الوقت ضايقنا، والتقنيات راكم عارفين شوية صعيبة، وكان خصنا نغيروا حتى الموسيقى، ولكن باقيين خدامين عليه. فما كنتش منتظر ان الناس غادي يطالبوا بالفيلم يبقاو يشوفوه، فيعني تفاجات، ما كنتش منتظر ان الناس مازال باغيين يشوفوا الفيلم، وهذا شيء كيفرحني وكيزيدني الا فخرا واعتزازا بالعمل اللي قدمت. فلهذا الفيلم غادي قررنا اننا نرجعوا الفيلم، ان الناس مازال اللي باقي ما تفرج فيه يزيد يتفرج فيه، وفي نفس الوقت غادي نشتغلوا على اللغة الامازيغية ونترجموا الفيلم باللغة الامازيغية ويتحط باللغة الامازيغية وبالدارجه المغربية باش كل شيء يتفرج فيه، ونكونوا يعني الفيلم يكون مكتمل ويبقى ديك يعني الهوية المغربية الحقيقية تكون عنده. وغادي يكون فخر ليا انني نكملوا باللغة الامازيغية، وكذلك بالموسيقى حتى هي غادي نحاولوا نغيروا فيها شوية باش تكون كتحمل دوك الاهازيج والجماليه ديال الفولكلور الامازيغي. فاولا تنقول لكل المغاربة اسكاس مباركي، اسكاس مازيغ، يعني 2975 ان شاء الله تكون سنة ديال الخير وديال الفرح وديال السعادة على جميع المغاربة من طنجه للقويره وفي اوروبا، واللي في الدول الاخرى الامريكية وفي الديار الاسيوية واللي في الديار الخليجية والعربية. لكل المغاربة رحنا فخورين بتاريخنا، تاريخنا اللي هو تاريخ كبير جدا. فكنهني جميع المغاربة، كنهني صاحب الجلاله نصره الله، وكنترجاو من الله عز وجل اننا نشوفوه دائما بصحة جيدة، ونشوفوه انه مفخرة لبلادنا ورمز ديال الحب وديال الاسلام.